تعرفت على جوزي عند الجيران، وشفته وشافني، حبينا بعضنا واخذنا بعضنا على سنة الله ورسوله. نحن جينا على هالمطرح هذا من قبل لانه ما عندنا شيء، ما عندنا لا مطرح نسكن فيه، لا عندنا شيء ولا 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 ابدا ابدا، الا الحافنا هالتراب.